اثنين من أقوى الأجهزة يتنافسوا ضد بعض. نتكلم على سامسونج جالكسي اس 10 بلس وأيضا الآيفون 10 ماكس. مين فيهم الأفضل أداء وسعرا وجودة واللي يستاهل أنك تشتري؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف ومقارنة جديدة. حتكون التحدي هذا المرة بين الجالكسي اس 10 بلس وبين الايفون 10 ماكس. الجوالين هذول كل واحد فيهم وصل إلى نضج جدا كبير في البناء، في المميزات والخصائص، ولا بد يكون في واحد أفضل من الثاني في أداء بعض الأمور. أذكركم أنه بالمقارنات الكبيرة اللي نسويها دائما الأرقام هي الأساس، لغة الأرقام هي الأساس، وبالتأكيد لكم الحق في الاختيار من ناحية جودة الصورة، في السهولة، في النظام التشغيلي، لأنه هذا الشيء أنتم اللي تحددوه مو إحنا اللي نحدده. أنا بالنسبة لي أمشي على السيستم 100%، وبإذن الله أعطيكم تسهيل جدا ضخم للاختيار بين هذول. فأول شيء وكالعادة نبدأ بالبناء والتصميم لكل الجهازين. نبدأ أول شيء بالتصميم والبناء. تصميم الجالكسي اس 10 بلس يحمل DNA نفس السلسلة، ساندويتش زجاجي بحواف مطلية من الألمنيوم، وشاشة كاملة أمامية مع ثقب بكاميرتين، وفي الخلف التصميم المعتاد من سامسونج مع 3 كاميرات هذه المرة. تصميم الايفون 10 ماكس هو نفس التصميم اللي تقدمه ابل آخر سنتين مع موديلات 10 وال 10s، ساندويتش زجاجي بواجهة بشاشة كاملة مع نتوء علوي يحوي مجموعة حساسات للتعرف على الوجه، حواف من الستينلس ستيل، وكاميرتين خلفية بتصميم طولي. الكفة ترجع عند مين؟ التصميم هو ذوق شخصي، والهاتفين أنيقين جدا، وممكن يكون المفضل هنا هل أنت تفضل النتوء أو الثقب. أبل استخدمت النتوء لإخفاء حساساتها، وسامسونج تخلت عن قارئ القزحية بحيث تقدر تسوي الثقب علشان تعطيك شاشة مختلفة. فالخيار لكم، أما بالنسبة لي فهالمقارنة نقطة لكل واحد من الاثنين. الشاشتين جدا جميلة، وانت بالتأكيد عليك الاختيار بين شاشة فيها كاميرتين كقطع او عندك النتوء اللي موجود فوق الشاشة. فتصميم الشاشة خيارك، اختيارك انت. ولكن الجودة، هل بالفعل هم الاثنين متقاربين في جودة الالوان والقدرات حقت الشاشة الجالكسي اس 10 بلس يجي بشاشة 6.4 انش من نوع الدايناميك اوميليد، وتشكل 88.9% من الواجهة، وتجي بدقة 3040 في 1440 بكسل وكثافة 522 بكسل، وجوريلا جلاس 6 موجود، ومدعوم أيضا تقنية ال HDR 10 بلس، وكمان تقدر تفتحها بالبصمة المدمجة فيها، وتدعم ال Always On Display على أساس يعطيك دائما الإشعارات بشاشة شغالة دائما. الايفون 10 ماكس يجي بشاشة 6.5 انش من نوع الاوليد، ومسماها سوبر ريتنا اتش دي، تشكل 85% تقريبا من الواجهة، ودقتها 2688 في 1242، وكثافة 458 بكسل في الانش الواحد. تدعم محتوى الدولبي فيجن، والترو تون ايضا موجود فيها، وسرعة استجابة 120 هرتز لنفس الاصابع. ونتكلم على تقنية ال HDR 10 اللي مدعومة في المحتوى، وتقنية 3D Touch. الكفة ترجع عند مين؟ كل الجهازين يمتلكون شاشات ممتازة، وكلهم من تصنيع سامسونج نفسها، لكن الدايناميك أموليد اللي موجود على ال S10 بلس نوع جديد، ويعتبر الأول من نوعه في هذا المجال، مع متعة بصرية مختلفة. وأكيد كل التقدير لشركة أبل كيف أن الشاشات حقتها لما تطلبها من سامسونج تحطها بمعايير مختلفة تعطي إمكانيات تفيد جدا مستخدمين نفس الايفون. فهنا نقطة لنفس الجالكسي اس 10 بلس. فرق كبير بين الاي او اس النظام التشغيلي حق ايفون والاندرويد النظام التشغيلي حق نفس جهاز السامسونج. فالأنظمة التشغيلية صارت أفضل بكثير. ارجعوا بالذاكرة معي 5 سنوات إلى الوراء، هتلاقوا قبل 5 سنين كان في فروق جذرية بين النظامين، أما حاليا نتكلم على فروق جدا بسيطة، لأنه كلهم طور واستثمروا كثير وقت وجهد ومال في تحسين النظام. فمين فيهم اللي كفته بترجع؟ النظام الاس 10 بلس يجي بنظام الاندرويد 9 بواجهة سامسونج الجديدة One UI، اللي تعتبر قفزة كبيرة من سامسونج. هي واجهة نظيفة عملية وخفيفة. أيضا بيكسبي مدعوم كالعادة من سامسونج. مسألة إعادة تخصيص الزر إلى الحين قاعدين نبحر فيها. أيضا الجالكسي اس 10 بلس يدعم ميزة تشغيل تطبيقين مع بعض زي الواتساب وباقي التطبيقات الأخرى. الايفون 10 ماكس يجي بنظام الاي او اس 12 اللي حل عدد من مشاكل إصدار الاي او اس 11، وتم تعديل التنبيهات، وتم إضافة تطبيق الاختصارات اللي نشوفه أنه ممكن يكون تجربة مختلفة تماما على هذا الجهاز. فالكفة ترجع عند مين؟
كل واحد منهم بياخذ نقطة. عرفنا أنه النظامين نضجوا بشكل جدا كبير، أما مسألة اختيارك أنت والنقطة لمين بتحطها يبيلك تشوف جهازك الحالي، وإذا هو نظام أندرويد وأنت مرتاح مرة مع نظام الأندرويد فأنت يمكن النقطة هنا تكون للأندرويد، أو لو كان جهازك آيفون فانتقالك لنظام الأندرويد يمكن ما يكون نقطة إيجابية، أما هنا نقطة تكون للآيفون إذا أنت بتنتقل لآيفون ثاني. ملاحظين أنه المعالجات لما تصممها نفس الشركات وتصمم نظامها التشغيلي على هذا المعالج يكون الأداء دائما أفضل. هذه الحالة اللي دائما قاعدة تواجهني في مقارنات أي جوال بأي جوال مع منظومة نفس الاي او اس اللي من شركة أبل، لأنه أبل هي اللي تصمم نفس المعالج وتطلب من شركات تصنعه زي سامسونج، وهم أيضا اللي صمموا النظام التشغيلي، فهذه ما تصير كثير ترى في عالم التقنية حاليا. فهنا سامسونج هي اللي تصنع معالجاتها ولكن مو هي اللي تصمم نفس النظام حقهم اللي يستخدموه، هم يصمموا الواجهة اللي تنحط على النظام. المعالج الجالكسي S10 بلس يجي بمعالج الإكسينوس 9820 في منطقتنا ب8 أنوية، ويجي بمعمارية 8 نانومتر بترددات 2.73 2.31 و 1.95 جيجا هرتز، ويقدم أداء ممتاز جدا. تقدر تشوف مزايا أكثر صار يقدمها نفس الجهاز. الآيفون XS ماكس يجي بمعالج ال A12 بايونيك سداسي الأنوية بمعمارية 7 نانومتر بترددات 2.5 و 1.6 جيجا هرتز، ومعالجات ال A سيريس من أبل معروفة بقوتها وسلاستها وكثير شفناها تحتل الصدارة في اختبارات الأداء. الحين لو شفنا الكفة ترجح عند مين، المعالجين ممتازين جدا ويقدمون أداء لا يعلى عليه، ولكن مع الأرقام اللي هي دائما الفاكتس اللي نمشي عليها أتكلم عن صعيد الأداء، فالأرقام تقول أن معالج الآيفون تعطي الكفة له. خيارات الدخول الآمن جدا كثيرة. هنا صار عندك الفيس اي دي هو الخيار الأأمن لأنه ما في بصمة، والفيس اي دي في حساسات كفيلة بالأمان إلا إذا عندك توأم. طفشت حتى أنا من السالفة دي لأنه الطبيعي يعني مو في كثير مننا عندهم توائم، والله يحميهم يا رب اللي عندهم توائم، هذول محظوظين، فعادي حطوا رقم على الجوال. الأول نتكلم على الجالكسي S10. مسألة فك إغلاق الجوال بنفس الوجه هذه غير ممكنة، لأنه إلى الحين ما تم استحداث منظومة حساسات خلف الشاشة، وأتوقع حسب الدائرة الإلكترونية التقنية اللي دائما قاعد أعيشها بآخر 25 سنة إنه هذا الشيء حيصير قريبا، هيحطوا حساسات خلف الشاشة حتمكن عودة الفيس اي دي بأمان كامل، ولكن هنا عطونا البصمة المدمجة في الشاشة. فخيارات الدخول كيفها لو قارناها بين الجهازين؟ الدخول الآمن. الجالكسي S10 بلس يقدم عدة طرق للحماية، وأنت تختار منها اللي يناسبك، سواء نمط أو الرقم السري أو صورة الوجه، وهنا أقول صورة الوجه اللي ما هي بآمنة يا جماعة، ما هي بآمنة والإعدادات تقول ما هي بآمنة، أو البصمة اللي على الشاشة، وهذه لأول مرة من سامسونج جت وأدائها ممتاز جدا. سامسونج هنا تخلت عن قارئ قزحية العين والمسح الذكي بحيث تقدر تقدم ثقب في الشاشة، وهذا التنازل سبب أنه فتح الجوال بالوجه حيكون غير آمن، فأبدا أنا ما أنصح فيه. الحين أيضا الأجهزة موجود فيها منصة النوكس اللي حتخلي مستوى أمان عالي. روح للآيفون XS ماكس يقدم طريقتين للدخول، يا الرقم السري أو من خلال الفيس اي دي بالحساسات اللي موجودة العالية في نفس الآيفون، واللي هي فعليا تطورت عن النسخة الأولى. أما الكفة ترجح عند مين؟ ممكن الفيس اي دي أكثر تقنية أمان دقة على الهواتف الذكية حاليا، لكن سامسونج قدمت البصمة في الشاشة بتقنيات جديدة، وكمان وفرت خيارات أكثر مثلا الرقم السري والنمط والتعرف على الوجه اللي مو آمن. أرجع أقول تعرف على الوجه مو آمن، فالكفة طبيعي حترجع عند الجالكسي S10 بلس، مع كل التقدير للفيس اي دي اللي موجود على الايفون واللي حيعطيك شوية كذلة على الجوال. الكاميرات أدائها دائما متقارب بين أجهزة بهذه القوة، ولكن أنت تفضيلك يلعب دور ضخم، وأنت لو فضلتي الألوان اللي موجودة في الآيفون في الصور حقك، وأنت لو فضلت الألوان اللي موجودة برضو في الآيفون حقك. ولكن خلينا نشوف تفاصيل أكثر من فقط تلميع الألوان وتضبيطها، كيف حتفرق الكاميرات وكفة مين بترجع. الكاميرات الجالكسي S10 بلس يجي بثلاث كاميرات 12 ميجا بكسل، الأولى عريضة بفتحة عدسة متحركة 1.5 و 2.4 تدعم تقنية البكسل الثنائي، والثانية مقربة مرتين بفتحة 2.4 والتركيز الثنائي. الكاميرا الثالثة بدقة 16 ميجا بكسل عريضة جدا وفتحة عدسة 2.2. جميع هذه الكاميرات تدعم ال HDR التلقائي والمثبت البصري، والكاميرات تدعم التصوير بتقنية ال HDR 10+. الآيفون XS ماكس يجي بكاميرتين خلفية 12 ميجا بكسل، الأولى عريضة بفتحة عدسة 1.8 والثانية
مقربة بفتحة عدسة 2.4، وكلهم يدعمون المثبت البصري وال HDR الذكي. أداء ال HDR في الكاميرتين ممتاز، لكن في بعض الأوقات الآيفون بيعطيك تفاصيل أفضل والألوان الطبيعية أكثر، لكن معالجة الصورة تتم باستخدام الذكاء الصناعي بشكل أكبر وأسرع مع الجالكسي S10 Plus. وما ننسى نمط ال HDR 10 Plus. ال S10 Plus يقدر يعطيك زوم حقيقي لمرتين ويعطيك نتائج ممتازة، أما الآيفون فيعطيك لمرتين. التصوير الليلي متفوق بشكل ملحوظ مقارنة بالآيفون نظرا لوسع عدسة الجالكسي S10 Plus اللي تقدر تسحب ضوء أكثر، وتصوير البورتريه ممتاز في الاثنين. الفرق الواضح هو أن الجالكسي S10 يصور البورتريه بالاعتماد على العدسة الأساسية الواسعة، بينما الآيفون بياخذ العدسة المقربة، وتقريبا المصورين المحترفين يفضلونها بهذا الشكل، ولكن المستخدمين العاديين قد يفضلون العدسة الوسيعة، فنعتبرها تفضيل شخصي. أما بخصوص التفوق في التعرف على الحواف مو ثابت بين الجهازين، نقدر نقول أنهم أيضا أحيانا يصيبوا وأحيانا يخيبوا. احنا طبعا وصلنا لها النتيجة لما قارناهم بالبيكسل 3 والأعزل، هذاك شيء ثاني. نرجع له الجهازين ونقول أن الجالكسي S10 Plus يسمح لك تتحكم بفتحة العدسة في التصوير، تقدر تتحكم بالتغبيش في الخلفية وسحب الضوء عند التصوير. الآيفون يخليك تعدل على هذا الشيء بعد التقاط الصورة، كل الاثنين يعطوك هذا النمط. وتصوير الفيديو في الجالكسي S10 Plus يتفوق من ناحية الثبات بسبب المثبت البصري والرقمي في نفس الوقت، لكن لا يزال أداء الثبات في الآيفون ممتاز جدا. وأيضا الآيفون يتفوق من ناحية الألوان والتفاصيل بسبب ال HDR الذكي. في التصوير البطيء الجالكسي S10 Plus يصور بدقة 720 و 960 إطار في الثانية، أما الآيفون فبياخذ 240 إطار في الثانية لكن بدقة 1080. الأغلب طبعا راح يفضل ال S10 هنا لكثرة الإطارات، ولكن برضو الجودة وانت ايش حتسوي بهالفيديو هي اللي بتفرق معك. ونروح للجالكسي S10 Plus، كونه يملك عدسة عريضة ممتازة راح تضيف لك أبعاد جديدة في التصوير، والأمر هذا غير موجود بالآيفون إلا بعدسات خارجية. شفنا الكاميرات الخلفية، عندكم الزاوية العادية اللي موجودة في نفس الجالكسي، فخلينا ناخذ زاوية عريضة على الجالكسي خاصة مع الأوقات. ملاحظين الفرق كيف؟ الزاوية العريضة تعطيك بعد أفضل من ناحية كمية الأشياء اللي حيتم تصويرها، فهذه بالتالي مع المطر معطيها جو جدا رايق، وكذا حاب إن الوضع يكون مختلف هالمرة مع المطر يا جماعة. فيا هذه الرياض، قاعد أصور سطوح ما ودي، ولكن يلا ليش لا. هذه الكاميرا أمامي، خلينا نغير الزاوية أيضا، نحط الزاوية القريبة اللي موجودة. شايفين البرج اللي موجود عندنا هناك؟ شوفوا البرج كيف موجود على الآيفون، نفس البرج كيف موجود على نفس ال 10S أو S10 Plus. الكاميرا الأمامية في الجالكسي S10 Plus تجي بدقة 10 ميجا بكسل وفتحة عدسة 1.9 بتقنية البكسل الثنائي 8 ميجا بكسل وفتحة عدسة 2.2، وتدعم التركيز التلقائي وتدعم أيضا ال HDR التلقائي. الكاميرا الأمامية في الآيفون XS Max تجي بدقة 7 ميجا بكسل وفتحة عدسة 2.2 وتدعم ال HDR الذكي. الصور الثابتة في ال S10 Plus بتتفوق، بينما بتتفوق في الآيفون بدقة الألوان الطبيعية. الفيديو أيضا يتفوق في S10 Plus لأنه في قدرة كواد HD، أما الآيفون فيصور فول HD. ولا ننسى أنك تقدر تاخذ زوايا أوسع في الجالكسي S10 Plus، لكن الآيفون هي زاوية واحدة. لو شفنا الكاميرات الأمامية الحين هذه دوبها قاعدة عندنا تمطر ونحن فوق في السطح، ولكن ما عليكم في أمطار قاعدة تنزل. تجربة تبين أنه الحين نفس الكاميرا حقت الآيفون XS Max المعادلة حقت الزاوية جيدة، ولكن المعادلة حقت نفس الجالكسي S10 Plus أفضل بكثير كون الزاوية عريضة، وهذا بتفرق معاك في تصوير الكاميرا الأمامية بشكل جدا ملحوظ. الشيء الثاني من ناحية ملاحظين عندنا في إضاءة، ما في شمس ولكن في إضاءة كويسة، فبالتالي الأنوار عاد انتوا الحكم الحين لما تجي للموضوع هذا. نقطة مهمة في سامسونج وهي أنها ربطت تطبيق الكاميرا الأساسية مع عدد من التطبيقات المهمة مثل إنستغرام، بحيث أنك تصور بنفس الجودة، وهي تعطي أفضلية على معظم المنافسين بنظام الأندرويد. الآيفون معظم تطبيقاته مبنية لدعم دقة الكاميرا على أعلى مستوى. الكفة ترجع عند مين؟ كملخص، الآيفون بيتفوق في الألوان الطبيعية وأداء الفيديو،
ال10 بيتفوق في حدة الصور والفيديو وتوفر خيارات أكثر مثل العدسات الأوسع والإطارات الأكثر للتصوير البطيء والزوم لمرتين. وبالتأكيد كل الجهازين فيهم مسألة التصوير ناضجة بشكل جدا كبير، لكن الجالكسي S10 بلس يقدم خيارات أكثر للمصورين، فهنا النقطة تروح للجالكسي S10 بلس مع كل التقدير لمعالجة الصور في الآيفون XS ماكس. قبل 3 سنوات لما أتكلم على بطارية الآيفون دائما تفوز لما يجيهم نظام تحديث جديد، وبعد ما يحدثوا هالنظام بنسخ الباتشات حقته يضبط الأمور حقة البطارية أو تضبط أمور البطارية. الحين صارت كل الأجهزة اللي آخر سنتين حتطلع ببطاريات جدا قوية بالذات مع هذه الفئة. وأصلا تنبيه جدا مهم، كل الأجهزة الجديدة اللي بنظام الأندرويد اللي بهذه الفئة السعرية البطارية تتعود عليك خلال أسبوعين، هذا لو الجهاز يحمل الذكاء الصناعي في إدارة البطارية. الموضوع ما حيصير أول ما تفتح الجوال من الكرتون وتستخدمه أبدا، تحتاج أسبوعين. دخلت هذه الدائرة وبالفعل الأداء حق البطارية جيد جدا على الجالكسي S10 بلس. فدائما عطوا فرصة لتحكيم البطارية مع جوالات الأندرويد اللي فيها الذكاء الصناعي. يا تقنيين ويا محبين للأجهزة لازم تعطيها هالأسبوعين كفيلة بأنها تتعلم عليك وتعطيك أفضل أداء. ما تقدر على طول تحكم أداء البطارية out of the box برا الصندوق أول ما تشيله، كذا الطريقة الصحيحة وأيضا هذه الطريقة الأفضل للآيفونات. فالمهم خلونا نروح للغة الأرقام ونشوف البطاريات مين أفضل أداء فيهم والخيارات الأكثر عند مين. البطارية الجالكسي S10 بلس يملك بطارية 4100 ملي أمبير، والجهاز يدعم الشحن السريع ويشحن قرابة 40% خلال 30 دقيقة. أيضا يدعم الشحن اللاسلكي واللاسلكي العكسي، بحيث تقدر تشحن أي جهاز آخر يدعم الشحن اللاسلكي. يذكر أن الشحن السريع متوفر في العلبة. والآيفون XS ماكس يجي ببطارية 3174 ملي أمبير ويدعم الشحن السريع واللاسلكي. الآيفون XS ماكس يشحن قرابة 50% خلال 51 دقيقة إذا كان الشاحن بقوة 12 واط. وطبعا النتيجة راح تفرق من شاحن لشاحن، خصوصا أنه أبل عندها أكثر من شاحن يدعم مسألة الشحن السريع. الكفة ترجع عند مين؟ أداء بطارية الماكس جيد، لكن S10 بلس يقدم بطارية أكبر بالإضافة لدعم الشحن اللاسلكي المشاركة اللي هو العكسي، واللي ممكن يساعد في أوقات الزنقة، بالإضافة إلى أنه سامسونج تقدم الشحن السريع في نفس العلبة. لعبة الاتصال والتخزين هذه تعتمد على الشخص. أنت تحب الآيفون وعندك آي ماكات ولا ماك بوك، إذن أمورك جدا جميلة مع منظومة الآي أو إس في الاتصال وإرسال الملفات واستقبالها. أنت عندك أندرويد، عندك جوالات أو نقدر نقول أجهزة ويندوز على أجهزة شخصية، برضو أمورك جدا جميلة وسهلة في المشاركة. ولكن أكثر من هذه الدائرة أنت وش عندك، وش الأشياء اللي تحتاجها في الاتصال والتخزين؟ هنا حتلاقي ضالتك وحتلاقي أي اثنين أفضل بالنسبة لك من ناحية الاتصال والتخزين. هذا ما يهز شيء ثاني بس. الاتصال والتخزين الجالكسي S10 بلس يقدم مساحة تخزينية داخلية 128 جيجا أو 512 جيجا بايت مع 8 جيجا بايت للرام، أو 1 تيرا بايت مساحة تخزينية مع 12 جيجا بايت للرام. أيضا يدعم شريحة اتصال ثنائية أو كرت ذاكرة 512 جيجا بايت مع شريحة اتصال. الآيفون XS ماكس يجي بمساحة تخزينية يا 64 يا 256 يا 512 جيجا مع 4 جيجا بايت للرام، وما يدعم ذاكرة إضافية، ولكن في شريحة إلكترونية إذا أنت شريتها، فحيدعم شريحة مع شريحة إلكترونية، فشريحتين مدعومة. الجالكسي S10 بلس تقدر تحوله لكمبيوتر مصغر من خلال إيصاله بالشاشة باستخدام الوصلات المناسبة وتحويل شاشة الجهاز لفار التحكم أو حتى لوحة التحكم. كل الجهازين يدعموا NFC والبلوتوث 5 والخدمات السحابية المختلفة، ودعم الأجهزة من حولهم بشكل متقارب إلى حد ما بسبب النضوج الكبير للنظامين. الجالكسي S10 بلس يتميز في أنه يدعم شبكات الاتصال أسرع، وهذه النقطة تعتمد على المشغلين في المنطقة. أيضا الجهازين يدعموا مكالمات الواي فاي والفولتي مع المشغلين اللي عندهم هذه الخدمات. ولا ننسى إذا عندك آيفون وعندك أبل تي في فبتستانس مع الخدمات اللي بيعطيك إياها الآيفون، وإذا عندك تلفزيون ذكي من سامسونج وجوالك سامسونج بتستفيد بشكل كبير بين الجوال وبين هذا التلفزيون. فمسألة المنظومة بتلعب معاك دور. أما من ناحيتي لما أتكلم إنه كفة مين بترجع، فهنا المساحة التخزينية الخارجية وتحويل جهازك لكمبيوتر هذا الشيء يمكن يساعدك. عندك الجالكسي S10 بلس حيكون النقطة له، مع كل التقدير لكل الجهازين. عندكم الآبل منظومتها الجميلة، وأيضا سامسونج قاعدة تقدم خدمات إضافية كثيرة. وصلت الحين الخصائص الإضافية اللي موجودة في الأجهزة،
سامسونج موجودة من سنوات وقاعدة تحاول تدعم السوق بالإمكانيات بالخيارات، وهذا الشيء موجود حتى في المنطقة العربية كلها. يعني تلاقي في مصر في أشياء مميزة لا نفس شراء اللي يشتروا سامسونج، شراء سامسونج. وأيضا موجود نفس الشيء في الأردن، في سوريا، موجود في فلسطين، موجود عندنا في الخليج كاملا. كل دولة تلاقي عندها سامسونج تجتهد لإعطاء خيارات. هذا الشيء اللي متشوق أشوفه مع نفس أبل، متشوق أشوف متاجرهم موجودة في كل الوطن العربي، لأنه لما يجي المتجر تجي الخدمات والإمكانيات الإضافية، الإمكانيات اللي تثري أكثر تجربتنا مع نفس أجهزة الآيفون. تعرف أنه لا جاك جهاز جديد أعلنوا عنه تأخذ الجهاز اللي صار له سنة عندك تعطيهم إياه وتقدر تسوي استبدال عادل إلى حد كبير. وهذا الشيء اللي أتمناه، وهذه مجرد أمنية وإن شاء الله أنها بتتحقق. ولكن خلينا نروح للتحليل الأكبر للقيمة المضافة والأشياء الإضافية مع الجهازين. خصائص إضافية. الجالكسي S10 بلس يملك تقنية الفيبر كولينج وهي مجدية جدا في التبريد. الآيفون لا يملك نظام تبريد، ولكن يحاول من خلال البرمجيات أنه يحافظ على التوازن بين أداء التطبيقات ودرجة الحرارة. كلا الجهازين فيهم مساعد شخصي خاص، بحيث نحصل سيري في الآيفون وبيكسبي في الجالكسي S10 بلس، وأعتقد أنه اثنينهم متأخرين بخطوات عن مساعد جوجل اللي تقدر تثبته بكل الجهازين. فما في نقطة هنا إلا لأنه يمكن جوجل تأخذ نقطة. أرجع وأكمل أنه في المقابل الجالكسي S10 عندنا محافظ على منفذ السماعة، وإلى الحين هذا شيء مرة إيجابي. لا ننسى أن الجهازين يقاوموا الماء والغبار بأعلى معيار اللي هو IP68. الجالكسي S10 بلس يدعم مدى باي والآيفون يدعم أبل باي، كلهم خدمات دفع سريعة وجيدة جدا وآمنة. ولكن أبل إذا عندك ساعة فعندك أبل باي في الساعة، أما سامسونج لو عندك ساعة ما عندك سامسونج باي بالساعة. وإذا كنت من مستخدمين منظومة أبل كالساعة وجهاز الماك وتطبيقات أبل غيرها، فالآيفون بيقدم لك توافق رهيب بينهم وبشكل سريع تعطيك تجربة مختلفة. زي لما يكون عندك جالكسي S10 بلس وقدامك تلفزيون ذكي من الجيل السادس السابع الثامن لسامسونج، هتلاقي التجربة بين الجوال وبين الشاشة جدا جميلة. طيب الكفة ترجع عند مين؟ من اسم هذه الجزئية هي خصائص إضافية، وقد لا تكون مهمة عند بعض الناس ولكن مهمة عند كثير منهم. هي تفضيل شخصي، وأنا أرى أنه كل الجهازين يعطي خصائص جدا رائعة وإضافية، وكل واحد منهم له منظومة. كلهم يستاهلوا نقطة واحدة، لا كل واحد من الأجهزة. وصلنا للنقطة الجذرية المهمة، السعر. كم فينا يشتري الآيفون على سبيل الاستثمار؟ وكيف قصدي الاستثمار؟ كأنك تشتري ذهب وتعرف انك بتبيعه بعد سنة وتكون رابح فيه، وان خسرت بتخسر شيء بسيط. هنا انت بتشتريه وتعرف انه بعد سنة بتخسر شوي في السعر. هذا الشيء موجود حاليا في أجهزة الآيفون، بس مين فينا يطبق هذا الأمر مع شراء الآيفونات ويعرف انه حيبيعه لا رجعه؟ كمية قليلة من الناس او عدد قليل من الناس اللي يسوي هذا الشيء. فإذا مبالغة السعر ورفع السعر اللي موجودة في الآيفون على البراند نيم أكثر من على الاسم، اللوجو، البراند، نفس العلامة التجارية أكثر من أي حاجة ثانية. فالسعر ب5500 سعر عالي يا جماعة. لو تكلمنا على أحد النسخ هنا 3000 وشوي السعر المبدئي، ويرتفع ل 5000 أوكي مع التيرا، بس مين يبي تيرا؟ فهنا منظومة السعر دائما ترجع كفتها لأي واحد يدخل منافسة ضد الآيفون. إنك تقول لي هذا غالي فهو يستاهل، هو أحسن، هذا ما أقدر أخليها الخيار الوحيد. إذا قلت لي هذا غالي، هذا يستاهل، هذا أحسن، أوكي غالي، كلمة غالي لا تعني أنه أفضل حاجة في العالم يا عزيزي. إذا أنت معك لكزس أوكي أمورها تمام وغالية، ولكن اللي معاه كورولا ترى يقدر يسوي نفس المشاوير. وإحنا ما قاعدين نقارن لكزس بكورولا، قاعدين نقارن لكزس بشيء ثاني مرة عظيم. أبغى ماركة كذا قوية زي لكزس. وش في شيء ثاني؟ جينيسيس. اوكي كان قاعد صح كوريين وجينيسيس، فهنا الجينيسيس قاعدين نقارنها في نفس لكسس اللي ما تعرف فيها اخر التك والاشياء دي كلها. هنا عندك جينيسيس اللي فيها اخر التك وكل حاجه وسعرها اقل من اللكسس، رغم انه قاعد يتقارب الحين، بس انه المهم. فشفتوا المعادله حقت السعر. المهم خلينا نروح للغه الارقام والتحليل الكامل للسعر. الاسعار وخدمات ما بعد البيع. الجالكسي S10 بلس يجي بسعر 3600 ريال كسعر مبدئي على نسخة 128 جيجا، ويجي معاه شاحن سريع في العلبة وسماعات AKG وخدمات الضمان من سامسونج، وموزعيها متوفرة مع تبديل الشاشة بأسعار رمزية ومجانية على حسب انت الباقة اللي اشتريتها. أيضا سامسونج وبشكل رسمي تقدم الكثير من الإكسسوارات المختلفة من أغطية وواقيات وشواحن وغيرها لنفس الجوال. الآيفون 10 ماكس
سعره يبدأ من 4700 ريال لفئة ال 64 جيجا. يجي معاه سماعات أبل السلكية وشاحن عادي فقط. تقدر تضيف 200 ريال تقريبا لأبل كير بحيث تضيف لك مزايا الضمان حق تبديل الشاشة مرتين وغيرها خلال عامين. أيضا لازم يكون هالخدمة متوفرة ومدعومة عندك من نفس التاجر. وفي اكسسوارات كثيرة تعد لا تحصى لنفس الايفون 10 ماكس. الكفة ترجح عند مين؟ لو قارنا بين السعرين وبكل بساطة بالتأكيد النقطة بتروح للجالكسي اس 10 بلس. جوال الايفون غالي ولكن انت مو مضطر تدفع المبلغ الضخم هذا للحصول على الخدمات. فمن النقاط الكثيرة اللي قبل واضح في تفوق ضخم موجود الجالكسي اس 10 بلس. فالسعر أيضا يعطي إضافة نقطة للجالكسي اس 10 بلس مع تقدير كبير يعطى للآيفون إنه لا استخدمته بعد فترة تيجي تبيعه حتلاقي السعر ما فرق عليه كثير. وفي النهاية لو شفنا كفة مين بترجح نلاقي كفة السامسونج جالكسي اس 10 بلس، كفته اللي رجحت في هذه المقارنة بين الجهازين، وبالتأكيد لكم الخيار في إعطاء نقاط لواحد عن الثاني خلال المقارنة، واحسبوها وعطيني النتائج أسفل في التعليقات وش رايكم. والمقارنة القادمة تبغوها مع مين؟ إذا شفنا السنة الحين اللي موجودة عندنا كخط زمني حنعرف إنه البي 30 بينزل بإذن الله من هواوي، بعدها المفروض ينزل النوت، وبعدها المفروض ينزل البيكسل، ومفروض ينزل عندنا الايفون، وما ننسى ايضا الميت. ففي جوالات اساسيه. اعطوني في المقارنه اللي عندكم على الشاشه وش الجوالات اللي تبغون نقارنها. لو بالذات تكلمنا على بعطيكم اكثر من خيار، فالمقارنات مع الاس 10 وش الاجهزه الثانيه تبغون نقارنها مع الاس 10 بلس، وابشروا باذن واحد احد. نهايه الفيديو كل فيديو اتمنى ان ننال على استحسانكم هذا الفيديو ورضا الله قبل كل شيء. في نهايه الفيديو كل فيديو لايك سبسكرايب الاشياء دي كلها، وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. واذا انت شفت المقارنه او ما قد شفتنا مقارنات قبل كذا اشترك في القناه، ترى الاشتراك ان شاء الله حيخليك تحصل على محتوى جميل ومميز. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.